محمد الشياع السوداني وين؟ هيئة النزاهة وين؟ البوق عينك عينك وين؟ قاعد يبوقون بالبصرة، الاحزاب العصابة قاعد تبوق بالتعب مال خريجين البصرة. ملحق 2020 باقوه باقوه لهم على مود الانتخابات. تعالوا انتخبوني واسجلكم. وهذول المتطوعين صار لهم 3 سنين و5 سنين وخريجين ومن الاوائل وتعبانين وكل شيء ما. انا الاحزاب اناشد محمد الشياع السوداني، مو شريف فيكم اذا ما يطلعكم. سوي قل له هذول 90%، هذول يقول معين 90% بالمدينة راح وباعوهن. كل بيت اربع بيوت على مود الانتخابات، حتى توديهن العدي عواد حتى ينتخبكم. وهاي ال5 سنوات متطوعين والخريجين واللي يداومون المدارس وملحق 2020، هذا ملحق 2020 هذه. وامس محمد الموسوي يقول اكو احزاب واكو هذول يردون يدسون السم بالعسل، وحاطنا كم واحد ويقول لهم هذول مال المدينة 90%، هاي 90%، راويهم ال 90%، حاطه 10 نفرات يقول 90%. هاي الخريجين المتطوعين، هاي الخريجين المتطوعين، هاي بالمدارس ثلاث نفرات، رفعوا ايديكم ورفعوا ايديكم.